من أنت؟ من أنت؟ من أنت؟ من أنت؟ من أنت؟ أنت تراني وأنا كما تراني. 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 وأين الحمار؟ وأين الحمار؟ وأين الحمار؟ وأين الحمار؟ وأين الحمار؟ لا تخف يا أخي، لا تخف يا أخي، لا تخف يا أخي، لا تخف يا أخي، لا تخف يا أخي. الحمار هو أنا. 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 أنت؟ الحمار. أنت؟ الحمار. أنت؟ الحمار. أنت؟ الحمار. أنت؟ الحمار. أفق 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 يا جحا. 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 لكل شيء يا جحا سبب، وإذا عرف السبب بطل العجب. لكل شيء يا جحا سبب، وإذا عرف السبب بطل العجب. لكل شيء يا جحا سبب، وإذا عرف السبب بطل العجب. لكل شيء يا جحا سبب، وإذا عرف السبب بطل العجب. لكل شيء يا جحا سبب، وإذا عرف السبب بطل العجب. فقدت عقلك يا جحا. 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 أبدا، أنت كما أنت وعقلك في أمان وسلام. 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 اسمي دهمان وقد رأيتني كثيرا قبل الآن. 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 دهمان؟ دهمان ابن سلمان. كل شيء فيك يقول إنك آدمي. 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 عن ماذا تبحث؟ عن الذنب. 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 أنا آدمي، أنا آدمي، أنا آدمي، أنا آدمي، أنا آدمي. تزوجت، ثم في آخر الأيام إلى حمار تحولت. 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 تزوجت، ثم في آخر الأيام
إلى حمار تحولت.